بسم الله الرحمن الرحيم. سنعد اليوم مضاد حيوي لطيور الكناري، وهو فعال جدا ومكون من الثوم والزنجبيل. الآن معي حبة ثوم واحدة وزنجبيل. بتقطيع الثوم الآن بسم الله الرحمن الرحيم، نقسمه إلى نصفين. والآن حبة الزنجبيل، والآن الثوم الحبة الثانية والزنجبيل. الآن هكذا نهرسهم، وهذا نضع 3 أكواب من الماء، ونضع هذا ويغلي لمدة 5 دقائق على النار. ومع السلامة.